راكم نشوفوا l'exercice اللي هنايا. اش قلنا؟ un skieur de masse M égale 70 كيلوغرام. صافي من هنا اش نديرو معايا ان هاد لو سكيور هو لو سيستيم étudié. لا ماس ديال هاد لو سيستيم étudié ولا لو solide étudié هو 70 كيلوغرام. Donc tirer suivant une ligne de plus grande pente du plan incliné par l'intermédiaire d'un câble faisant un angle bêta avec celui-ci. يعني اش يدير لنا كمثال هاد السكيور اللي هنا نحاولو نقراو لي نونس ديال ليكزارسيس نشوفو هنايا. هذا هو لو سكيور لو سيستيم étudié. غادي يطلع لنا في واحد لا بونط صافي. باش غادي يطلع لنا هاد لا بونط يدير واحد لونغ اللي هي الفا. باش يطلع لنا بهاد لا بونط كاينه واحد الكابل اللي تيجر بحال هادوك ديال التجلج في الثلج كمثال، حتى يبغيو يديروا التجلج باش يطلع هذيك تطلع لا تيجيبوا واحد لو كابل كمثال واحد الحبل هو اللي تيطلع الفوق باش من بعد يعاود يهبط. صافي هذه هي اللي تنأتوديو، يعني باش يطلع للفوق كاينه واحد الكابل هو اللي تيجبدو للفوق. صافي هذاك لو كابل كيفاش تيجبدو تيدير واحد لونغل بيتا افيك هاد افيك سلويسي، يعني مع هاد البلون هذا اللي هو انكلين. قالك لا طونسيون دو كابل تي شحال تساوي لنا 400 نيوتن. قالك on étudie le mouvement du skieur dans le repère OIK. صافي داكس او اكس او زد، يعني الروبير اللي غادي نيتوديو فيه هاد الموفمون هنايا واحد الروبير او ايكا. غادي نستعملو لي لاكس او اكس وكذلك لاكس او زد. غالبا كنا تنديرو او اكس او يي، ولكن هنا قلبونا لي هاد لي زاكس درنا او اكس او زد. صافي اش قالنا هنايا لو سكيور، يعني هذاك لو سيستيم étudié passe à t égale 0، يعني à l'instant t égale 0 par le point O. يعني à l'instant t égale 0 البوزيسيون ديال هاد السكيور كان في لو بوين او. صافي دون لو بوين او هادي لا صالحه لنا، يعني اكس صافي à l'instant t égale 0 ديال هاد السكيور، يعني البوزيسيون ديال هاد السكيور حتى نقول اكس يعني تنهضر على البوزيسيون ديالو à l'instant t égale 0 راه تيساوي لنا اكس او، و اكس او حيت هي لوريجين ديال الروبير راه تتساوي لنا شحال؟ 0. عاود راك كتبنا اوريجين دو روبير افيك اون فيتاس في دي شحال تتساوي لنا 2 متر بار سكوند. يعني افيك اون فيتاس يعني اش تسمى لنا هادي سي لا فيتاس انيسيال باش ما نساوهاش. يعني هاد لو ديبار ديالو على لانستون تي ايغال 0 شنو هي لا فيتاس ديالو؟ هي 2 متر بار سكوند. لي دون اللي عطاونا هنايا عطاونا بيتا اللي هي هاد لونغ اللي ما بين الكابل وهاد لو بلون انكليني. صافي الفا اللي هي ما بين لو بلون هوريزونتال و لو بلون انكليني بالدوغري، وعطاونا كذلك جي تتساوي لنا 9.8 نيوتن فالكيلوغرام موان زان. صافي هنا تنشوفوا ليكزارسيس فيه جوج ديال لي بارتي. لا بارتي الاولى اش فيه étudier sur la partie OA، يعني الا شفنا هاد لو بلون انكليني غادي يقسمونا على جوج ديال لي بارتي من او حتى ل A. صافي وهذا الشيء اللي غادي نديرو ليتود ديالو في لا بارتي الاولى. وبالنسبه لا بارتي الثانيه غادي نشوفوا ليتود دو موفمون فاش ما بين لو بوين A و لو بوين B. صافي يلا نقراو هنايا في هاد لا بارتي فاش غادي يكون هاد لو سكيور غادي يمشي لنا من لو بوين ا حتى لو بوين من لو بوين او حتى لو بوين ا. نشوف واش غادي يعطيونا. قالك لي فروتمون سون ايكيفالون ا اون فورس اف. يعني هنايا في هاد لو بلون خصنا ضروري ديما نردو البال واش افيك فروتمون ولا سون فروتمون. دابا هادي فاش يقولوا لنا لي فروتمون سون ايكيفالون ا اون فورس اف يكتبوا لنا ايون لا ميم ديريكسيون كو لا فيتاس دو موفمون. هنا واحد القضيه ميم ديريكسيون ماشي ميم سونس، يعني متوازيين. انت تعرف شنو هي المعنى ديال هذه ميم ديريكسيون؟ يعني اش نقول ان في لا فيتاس صافي كو لا فيتاس مع من مع هاد اف متوازيين، ولكن في لي سونس هما راه تيكونوا متوازيين، ولكن في لي سونس راه تيكونوا دو سونس اوبوزي. كو لا فيتاس دو موفمون دانتونسيتي اف ايغال دي نيوتن. صافي يعني هاد اف لانتونسيتي ديالها تتساوي لنا دي نيوتن. يلا نشوفوا هنا اش قالوا لنا في هاد ليكزارسيس هذا. قالنا faire inventaire des forces extérieures appliquées sur les skieurs et ses accessoires est représenté sur un schéma sans d'échelle. المهم ما نشوفوش l'échelle. يعني اش غادي نديرو هنايا نشوفو شنو هما لي فورس ابليكي بالنسبه لهاد الشيء اللي عطاونا هنايا. هاد لو سكيور كنا ديجا شفنا ان فاش يكون في واحد لو بلون انكليني شنو هما لي فورس ضروري اللي خصك تبقى تركز عليهم، لان هاد لو سكيور لي فورس اللي تيتابليكاو عليه
يعني أول في لا كيسيون الأولى ولا لا بارتي الأولى اش غادي ندير هنايا واحد اش غادي نكتب سيستيم étudié. شنو هو لو سيستيم étudié؟ سيستيم étudié صافي هو لو سكيور صافي اش نكتبو هنايا لو سكيور. يعني اش غادي نديرو هنايا سيستيم étudié هو لو سكيور. اش غادي نديرو هنايا لي فورس ابليكي لي فورس ابليكي سون. شنو هما لي فورس ابليكي هنايا؟ اول حاجه هي بي لو بوا بي اللي هي البوا ديال هاد السكيور لو بوا ديال السكيور. تاني حاجه ار اللي هي الرياكسيون دي بلو. وديما قلنا هاد ار راه هي ار ان بلس اف. وديما قلت لكم بقى تشوف هنايا واش افيك فروتمون ولا سون فروتمون. لقيناه افيك فروتمون يعني راه هاد اف غادي نخليها صافي. كاينه شي فورس اخرى ولا ما كايناش؟ كاينه، هي ان هذا السكيور هذا راه ما يمكنش يطلع هكا، راه كاين واحد الكابل اللي تيجبدو يعني تي. شنو هي تي؟ هو داك اللي فيه ولا لا طونسيون ديال الكابل، نسميوها طونسيون دو كابل. شحال من فورس عندنا هنايا؟ عندنا 3 ديال لي فورس. اش قالوا لنا من بعد نريبريزونطيو هاد لي فورس؟ باش نريبريزونطي هاد لي فورس لو بوا تيبدا لنا من السونتر دينيرسي، ها هو يكون لتحت، ها هو لو بوا بي. بالنسبه للار غادي نقسمها على جوج، غادي تكون هي ار ان مع اف، غادي تكون هي هادي اللي تتكون بيربونديكولير على لو بلون، غادي تكون هي ار ان صافي. وبالنسبه لاف هي عندها ميم ديريكسيون ديال لا فيتاس، ولكن في لو سونس تكون لو سونس انفيرس، يعني غادي تكون لور، تكون هنا اش ار ان صافي. لاس ماشي ار ان، غادي تكون اف، حنا ولينا تنكتبو تكون هي اف. اما ار ان هي تتكون بيربونديكولير على لو بلون، و اف تتكون غادي لنا مع هذا. لا سوم ديالهم راه تيعطينا هادي، لا سوم ديالهم غادي يعطينا ار صافي. اش اخر عندنا هنايا لا فورس اللي خصنا نديرو هي ديك لا فورس تتابليكا من لو كابل، تبدا نص داك لو بوين دانترسيكسيون ديال الكابل مع هاد السكيور، و تتكون مغاديه مع هاد الكابل، لو سونس ديالها راه تيكون مع الكابل صافي، حتى تنجبدو بهداك الكابل. وحنا درنا لي فورس ابليكي. شنو هما لي فورس ابليكي على هاد لو سيستيم، وكذلك درنا لهم ريبريزونطاسيون ديالو. بالنسبه لا كيسيون الثانيه قالك on applique la deuxième loi de Newton, vérifier que la valeur de l'accélération de centre d'inertie du skewer est A égale 1 mètre par seconde carré. ومن بعد قلنا دوي في sa nature de mouvement صافي. يعني باش نعرفوا لا ناتور ديال هذا الموفمون خصنا ضروري نمشيو نحسبوا اش لاكسيليراسيون. كيفاش نديرو نحسبوا لاكسيليراسيون؟ راه قالوا لنا نابليكو دوزيام لوا دو نيوتن. يعني لا كيسيون الثانيه هنايا اش غادي ندير هنايا؟ دابخي deuxième loi de Newton, le principe fondamental de dynamique, la somme des forces extérieures égale mh. صافي. بالنسبه لهاد لي فورس اللي عندنا 3 ديال لي فورس، يعني P plus R صافي plus T égale mh. باش نقادوها ممكن هذيك ار، عندنا هاد ار هادي راه كتبناها هي ار ان بلس اف. الوغ اش نلقاو هنايا هي بي بلس ار ان بلس اف بلس تي ايكال ام اش جي صافي. حنا درنا لوا دو نيوتن. يعني دابا باش نخدمو هذا خصنا نديرو باش نلقاو لاكسيليراسيون خصنا ضروري نديرو البروجيكسيون ديال سور او اكس و سور او زد صافي. باش ندير البروجيكسيون اول حاجه غادي نمشي نقلب على لي كومبوزون ديال هاد لي فورس
اور بي عندها بي اكس عندها بي يكريك ولا بي زد، حيت انا تنسقطو على زد. عندنا ار ان، عندنا جوج حوايج حتى هي، ار ان اكس ار ان يكريك. عندنا كذلك اف، عندنا اف اكس وعندنا اف زد، هنا راه زد، واللي بقات لنا هي تي، والتاش عندنا فيها في لي كومبوزون ديالها هي تي اكس، وكذلك عندنا تي زد. باش نديرو خلاص لي فيكتور. هنايا صراحه ترجعوا للدرس الاول في الموفمون، راه كنا شرحنا كيفاش نديرو لي بروجيكسيون. غادي ندير دابا لي بروجيكسيون صافي. نبدا ب ار ان و اف هما اللي ساهلين. شوف لنا ار ان، ها هو دا او اكس هو هذا. شوف لنا ار ان، ار ان كي دايره مع او اكس متعامدين، يعني لا بروجيكسيون ديالها تعطينا زيرو. ار ان مع او زد متوازيين، يعني هي ار ان عندهم ميم سونس، يعني اش غادي نكتب هنايا هي ار ان. نمشي بالنسبه لاف، ها هي اف كي دايره اف هنايا مع او اكس متوازيين ولكن متعاكسين، يعني غادي تكون موا اف. وكي دايره عاوتاني اف مع او يكر او زد، ها هي او زد، وها او اف متعامدين، يعني لا بروجيكسيون ديالها شحال تيعطينا هي زيرو صافي. بقات لنا دابا بي اكس و بي زد، وبقات لنا تي اكس و تي زد. هنايا بالنسبه لبي وبالنسبه لتي ما غاديش يكونوا متوازيين وما غاديش يكونوا متعامدين. يعني اش غادي ندير هنا؟ غادي ندير لهم هاد لا بروجيكسيون. قلنا كيفاش نديرو لا بروجيكسيون باش تولي لنا ساهله. تنشد هاد تنمشي ليكستريميتي وترسماش واحد لا دروات. كيفاش داير هاد لا دروات؟ تكون عموديه علاش بيربونديكولير على او اكس. ها هي دايزه في ليكستريميتي ورسمت واحد لا دروات. شوف كي داير مع هذا راه متعامد هنا. في نفس الوقت تمشي لوريجين، ها لوريجين، وترسم. الا رسمت بيربونديكولير في الاول على او على او اكس، غادي نرسم واش باراليل على او اكس. عاد دابا فاش رسمتو هنايا غادي تخرج لنا هنايا واحد، هذا هو اللي هضرنا، هذا هو اللي اساسي. وغادي تكون هذه هي بي اكس وغادي تكون هذه هي بي يكري. يكون هنايا لو سين وهنايا لو سين. بالنسبه للبي بي اكس تنشوف واش تمثل لنا هذا الضلع في هذا في هذا التريونغل ريكتونغل، غتمثل لنا هو المقابل ديال الفا، يعني غادي نخدموها بالسينوس. يعني شحال يساوي لنا هي بي سينوس اش الفا. بصح بي اكس تنشوفها غادي تكون العكس ديال او اكس، يعني خصها هنا مواه. بالنسبه للاخرى غادي نلقاو ان بي يكريك راه تتمثل لنا المحاذي، يعني هي بي الوتر في كوس الفا. هادو راه بجوجهم راه الدرس الاول باش مابقاوش نعاودوهم مواه. شوف الفيديو اللي عندك في الاول وعاود رجع تشوف الاسقاطات باش تعرف دير الاسقاطات. نفس القضيه غادي نديروها بالنسبه لتي. غادي نمشي ها ليكستريميتي، ها لوريجين ديال تي، ها ليكستريميتي. قلنا في ليكستريميتي اش نديرو؟ ترسمو واحد كيفاش داير بيربونديكولير على او اكس، ها هو بيربونديكولير او اكس. تنمشيو عاوتاني لوريجين ونرسمو واحد كي داير باراليل او اكس، وتيخرج لنا واحد تريونغل ريكتونغل. ها هو هذا خرجنا هنايا واحد تريونغل كي داير ريكتونغل. غادي تكون هذه هي تي اكس وغادي تكون هذه هي تي يكريك. في هاد لونغل ريكتونغل كاينه واحد لونغل اللي هي هادي اللي هي بيتا، عطاوها لنا في ليكزيرسيس. ونشوفوا تي اكس اش يمثل لنا البيتا راه حدا، يعني محاذي، يعني غادي نستعملو كوسينوس. عندهم ميم سونس، يعني غادي تكون هي تي كوس بيتا صافي. بالنسبه لتي زد شوف لنا هنا راه ماشي تي يكريك، غادي تكون تي زد، حتى هنايا راه بي زد. بالنسبه لتي زد اللي هو البروجيكسيون ديال تي سور او زد راه هو المقابل ديال بيتا، يعني غادي تكون هي تي السين ديالاش ديال بيتا. خصني ضروري نرد البال في هذاك ريكتونغل، داك التريونغل ريكتونغل اللي تنخرجو. خصنا نردو البال هذاك، نقولو داك اللي تنحسبو واش مقابل واش محاذي، باش نعرفو واش نديرو واش كوس ولا ندير له اش سين. صافي حنا درنا دابا لي بروجيكسيون. حنا اش غادي ندير هنايا؟ باغ لا بروجيكسيون سور اش غادي ندير او اكس اي او زد. صراحه الاو اكس راه كافيه، ولكن نديرو حتى او زد باش نشرحوها صافي. فاش غادي نجيو نديرو البروجيكسيون سور او اكس اش غادي تعطينا؟ غادي تعطينا هنايا بي اكس. قلنا صافي تنكتبو لي كومبوزون دابا بلس اش ار ان اكس بلس اف اكس بلس تي اكس ايكال ام ا اكس. الا جينا نعوضو كل وحده، بي اكس شحال عندنا فيها؟ هي موان بي سينوس الفا. بالنسبه ل ار ان
ار ان اكس فيها زيرو، غادي نكتب هنا بلوس زيرو. بالنسبة ل اف اكس هي موان اف، صافي. وبالنسبة ل تي اكس هي بلوس تي كوس بيتا، صافي، تتساوي لنا ام مضروبة فاش؟ في ا اكس. غادي نحاول نحسب هنايا ا اكس. الوغ ا اكس راه تتساوي لنا شحال؟ نحسبو هاد لا فالور هادي، ندي كلشي المهم كلشي هنايا لهاد ام دير جهة اخرى غادي تعطينا هي تي كوس بيتا، ها هي موان اف موان شنا هي بي؟ هي موان ام فوا جي سينوس اش الفا، شي كامل سيغ ام. نديرو لابليكاسيون هنا نيميريك، نحاول نعوض كل حاجة بوحدها. بالنسبة للتي راه عاطينا فيها 400 نيوتن، ها هي 400 نيوتن. الكوس ديالش بالنسبة للبيتا راه عطاوها لنا بالدوغري، يعني الكالكول خصها تكون مريقلة الدوغري. موان اف بالنسبة لاف راه عطاونا فيها 10 نيوتن في لي دوني. موان ام اللي عطاوني فيها 70 فوا 9.8 في السينوس ديالاش. بالنسبة لألفا راه فيها 25 ديجري، نقسم هادشي كامل على 70، نحسبو ونشوفو شحال غادي نلقاو. بالنسبة ل ا اكس يعني غادي نلقاو 400 مضروبة في القوس ديال 22. رد البالي الكالكول خصها تكون بالدوغري باش ما تعطيكش واحد لا فالور، الا درتيها بالراديان تعطيك مشكلة. ناقص 10 ناقص 70 مضروبة في 9.8 مضروبة في السينوس 25. نقسموها على 70 تقريبا غادي تعطينا هي واحد، قلنا فاصلة 0.1 متر بار سكوند كاري، اللي تقريبا هي 1 متر بار سكوند كاري، صافي. دابا حنا اش لقينا هنايا؟ لقينا ا اكس بالنسبة ل ا زد، لان هنايا عندنا جوج ديال لي روبير ا اكس و زد، يعني غادي نهضر على ا اكس ونهضر على ا زد، صافي. بالنسبة لهنايا اش غادي نقول؟ ا زد غادي نجيو نكتبلها هكا نيشان ا زد ايكال زيرو. علاش ا زد ايكال زيرو؟ ها ديما تنعطيو التعليل كار لو موفمون سور لاكس، لان حنا عندنا الموفمون ديال هاد السكيور على ما تيتحرك، شكون اكس على ما تيتحرك هاد السكيور راه تيمشي هكا، يعني تيتحرك على لاكس او اكس. دونك لاكسيليراسيون على لاكس الاخر ايكال زيرو، كار الموفمون سور لاكس او اكس. حيت تنكون تتحرك على او اكس، لاكسيليراسيون على ا زد راه تتكون تتساوي لناش؟ زيرو، صافي. الوغ اش غادي نلقاو هنايا في ا زد؟ صافي، ولا ماشي ا زد ولا ا جي، دابا لاكسيليراسيون هي لا ا اكس كاري بلس ا يغريك كاري ايكال، صافي، هي ا اكس كاري بلس ا يغريك كاري. شحال تتساوي لنا هادي؟ القيمة ديالها شحال تتساوي لنا؟ ا اكس حسبناها لقينا فيها هي واحد، يعني هي الجذر مربع واحد كاري بلس زيرو كاري، شحال دي تساوي لنا؟ هي واحد متر بار سكوند كاري، صافي. يلا ندوزو لا كيسيون. المهم لا فالور اللي لقينا اللي مازال ما جاوبنا ايكال كونستون. هاد لا كونستون ماشي ايكال كونستون ما كافياش بوحدها، راه خصك تقول ديفيرون ديالاش زيرو، حيت هاد لا كونستون ديفيرون زيرو اش غادي نقول؟ الوغ لو موفمون كي داير يونيفورمومون فاري، صافي، يونيفورمومون فاري، حيت لاكسيليراسيون ايكال كونستون ديفيرون ديال زيرو. نمشيو لا كيسيون دوزيام كيسيون اش غادي يقول لنا فيه، ولا اش قلنا فيه هنايا؟ لا تروازيام كيسيون، يعني لا كيسيون 3. La question 3, je gagne à écrire l'expression temporelle de la vitesse v de t ainsi celle de l'abscisse x de t. يعني اش غادي ندير هنايا؟ بغاونا نجبدو v de t، واش اخر نجبدو x de t. On a ag égale 1 mètre par seconde carré، صافي، ولا ax غادي نخدمو ب ax. اور يعني في الدرس يعني هادي ax شحال تتساوي؟ اور ax صافي شحال تتساوي لنا اكس؟ هي دي دو في اكس سور دي تي. الوغ اش غادي نلقاو هنايا؟ باغ انتيغراسيون ديال اش؟ ديال ا اكس اون تروف في اكس،
فاش غادي نجيو نلقاو في اكس، شحال ديال نلقاو في اكس ايكال، نديرو لانتيغراسيون عندي هنايا واحد، لانتيغرال ديال الواحد ولا البريميتيف ديال الواحد هي تي بلس في زيرو، في زيرو اكس. صافي. اش نقصد بهاد في زيرو اكس؟ هي لا فيتاس انيسيال. غادي نرجع ليكزيرسيس لا فيتاس انيسيال اللي قالوا لنا هنايا، ها هي باش تفهموا. افيك اون فيتاس في زيرو شحال تتساوي 2 متر بار سكوند، يعني راه هاد لا فيتاس انيسيال يعني ا لانستون تي ايكال زيرو شحال تتساوي هي 2 متر بار سكوند. غادي نقول هنا واحد لا 2 متر بار سكوند ماشي 2 متر بار سكوند ماشي سكوند كاري، يعني اش غادي تولي لنا هنايا هي تي بلس 2. هذه هي ليكواسيون ديال اش ديال لا فيتاس في اون فونكسيون دو تي. نقول لي واحد القضيه هنايا، يقدر في شي اكزرسيس ما يعطيكش لا فيتاس ا لانستون تي ايكال زيرو، يعطيك لا فيتاس بصح في واحد لانستون. يقول كمثال ا تي ايكال دو سكوند، ها لا فيتاس. يعني اش دير تمايا؟ تجي تعوض، تتخلي هادي تتقول في زيرو اكس، اش دير تمايا؟ تجي تعوض ديك لانستون اللي عطاك كمثال ا لانستون تي ايكال تتساوي جوج سكوند، انت تجي تعوض هادي تي بجوج سكوند، تشوف لا فيتاس اللي عطاتك هي هادي. يعني بحال اللي قلتي عطاك هادي وعطاك هادي، وابارتي اللي عندي هادي وهادي راه ممكن نجبد لا فيتاس انيسيال. صافي. ونفس القضيه اوغ هادشي، هاد العلاقات تنعطيهم في الدرس. صافي. في اكس تتساوي لنا ديت اكس على شحال؟ ديت تي. في اكس شحال تتساوي لنا ديت اكس على ديت تي، يعني الوغ باغ انتيغراسيون ديال اش ديال في اكس اون تروف اكس دو تي. يعني شنو هي البريميتيف؟ بدي نكتب اكس دو تي. شنو هي البريميتيف ديال تي؟ هي تي كاري سيغ دو. راه هاد لي بريميتيف راه ضروريين. راه شوف، راه الدرس الجاي راه هادشي اللي غادي نشوف. الدرس الجاي عاد عندكم ساهل على هذا، باش ما غاديش نتعطلو فيه. الدروس كاع اللي جايين هادشي اللي غادي نبقاو نشوفو. تي كاري سيغ دو، وبالنسبة لجوج البريميتيف ديالها هي جوج تي. صافي. بلس واحد اكس زيرو. بالنسبة حيت نجي نهضر على اكس زيرو. صافي. حيت نجيو نهضرو على اكس زيرو هي البوزيسيون ا لانستون تي ايكال زيرو. الا رجعنا لي دوني ديال لي زيكزيرسيس، اش قالنا؟ ا لانستون تي ايكال زيرو راه دار لا باس ا لو بوين او. و هي لوريجين دو روبير، يعني اكس ديال او راه هي زيرو. حنا كتبنا يعني اكس ا لانستون تي ايكال زيرو تتساوي لنا زيرو، يعني هذا كونديسيون ديال البوزيسيون ماشي ديال الفيتاس. بالتالي شحال ديال نلقاو ان اكس دو تي ايكال تي كاري سيغ دو بلس دو تي. هادشي اللي غادي نلقاو في التالي. Calculer la durée nécessaire peut que le skieur atteint le point A de plan incliné avec une vitesse VA تساوي لنا 10 متر بار سكوند. هنايا نرجع نقول واحد القضيه، حيت الشيء اللي جايني من بعد تنست يوتيليزي، حيت راه جبت انا دي غولاسيون. شنو هما الحوايج اللي جبت هنايا؟ جبت في دو تي يعني لا فيتاس اون فونكسيون دو تي. صافي. وكذلك جبت اكس اون فونكسيون دو تي، يعني جبت هنايا واحد لا غولاسيون ما بين لا فيتاس و لو طون. يعني الا عندي لو طون ممكن نلقى لا فيتاس، عندي لا فيتاس ممكن نلقى لو طون. هنايا عاوتاني نفس القضيه، الا عندي البوزيسيون ممكن نلقى لو طون، والا عندي لو طون ممكن نلقى بوزيسيون. دابا هما اش بغاو لنا هنايا؟ تفهموا كالكولي لا ديوري، يعني بغاو لا ديوري، بغاو تي بور كو لو سكيور اتان لو بوين ا. يعني فاش غادي وصلنا لو بوين ا شحال غادي يكون عندنا في لا ديوري. صافي. واش عطاونا افيك اون فيتاس في ا تساوي لنا 10 متر بار سكوند. يعني شنو هي الحاجه اللي عطاونا هنايا؟ عطاونا لا فيتاس في لو بوين ا وبغاونا نحسبوا لا ديوري في لو بوين ا، يعني لانستون فاش وصلنا هذاك لو سكيور لو بوين ا. صافي. قبل ما نكتبها انا غادي ندير هنا واحد لو شيما. ديما خصك تبقى عاقل على هذه القضيه، او ديرها تيكون عندك لا ديوري ولا لو طون ولا لانستون، تتكون ديما عندها واحد لا غولاسيون بلا فيتاس. هو خصني نفهم هذه، يعني راه الا عندي لا فيتاس في واحد لو بوين راه ممكن نجبد لانستون في هذيك لو بوين. صافي. ونفس القضيه راه عندي اكس دو تي. ديما ما فاش يسولني شي كيستيون من بعد هاد لي كيستيون راه تكون الا هاد الشيما غادي يبقى تسهل لك كلشي. قلنا الا عندنا لو طون ولا ديك لانستون، يعني في واحد لو بوين، يعني في هذيك لو بوين ممكن نجبد لهاش لا فيتاس في هذيك لو بوين، وممكن نجبد البوزيسيون ديال هذيك لو بوين.
وكاين العكس عاوتاني، إلا كان عندي كمثال البوزيسيون، راه من البوزيسيون غادي نجبد لانستون، ومن لانستون غادي نجبد لا فيتاس. ولا إلا كانت عندي لا فيتاس راه ممكن نجبدهاش لانستون، وإلا جبت لانستون راه ممكن نجبد البوزيسيون. دابا هما في ليكزيرسيس إلا جينا لهنايا هما اش عطاونا، اش قالنا كالكولي لا دوغي، يعني اش بغاو التي، هذا هو اللي بغاو. يعني حتى يبغيو التي خصني نبقى نفكر اش عاطيني، واش عاطيني لا فيتاس ولا اش عاطيني اكس، باش نعرف شكون غولاسيون اللي اوتيليزي، واش لا غولاسيون ما بين لا فيتاس ولا الطون، ولا لا غولاسيون ما بين البوزيسيون ولا الطون. هكا خصني ديما نبقى نفكر صافي. هما اش عطاونا تمام بور كو لو سكيو اتان لو بوين ا دو بلون انكليني افيك اون فيتاس في ا شحال تساوي لنا 10 متر بار سكوند. يعني اش عطاونا هنايا، راه عطاونا لا فيتاس، يعني الا عطاوني لا فيتاس وبغيت لا دوغي، شنو هي لا غولاسيون اللي غادي ندير؟ غادي نمشي نخدم لا غولاسيون ما بين الفيتاس و لانستون تي. يعني اش غادي ندير هنايا؟ اون في ا ايكال 10 متر بار سكوند. الوغ دابا نوتيليزي لا غولاسيون في ا راه هي في ا لانستون تي ا، ولا جينا اوتيليزينا هاد لا غولاسيون اللي عندي ما بين في و تي، يعني شنو هي في ا؟ هي لا فيتاس في لانستون تي ا، شحال تتساوي لنا؟ هي تي ا بلس 2 صافي. يعني في ا راه ايكال تي ا بلس 2. حنا اش بغينا نخرجو؟ بغينا نخرجو تي ا صافي، اللي هي لانستون فاش غادي يوصلنا لهاد السكيور لو بوين ا. اش غادي ندير هنايا؟ يعني تي ا ايكال في ا موان 2. بالنسبه لفي ا لا فالور اللي عطاونا هي 10 موان 2 شحال اللي تعطينا؟ هي 8 متر بار اللي تعطينا هي 8 متر 8 سكوند، حيت راه بغينا لانستون. دابا هاد 8 سكوند هي تي ا اللي هي لانستون فاش وصلت. هما الا شفتو تمايا راه بغاو لا دوغي نيسيسير. شنو هي لا دوغي؟ تنديرو هي دلتا تي. الوغ دلتا تي شنو هي؟ هي لانستون فاش غادي يوصلنا لو بوين ا ناقص لانستون فاش قلع من لو بوين او. إلا هو هنايا في هاد الحالة مناش قلع في او راه هي الزيرو، يعني تبقى لنا هي تي ا، يعني شحال اللي تساوي لنا؟ هي 8 سكوند. شنو هو المعنى ديالها؟ باش يمشي لنا هاد لو سوليد من لو بوين او حتى لو بوين ا، شنو هي لا دوغي اللي غادي يدير باش يمشي لنا من او حتى ل ا؟ لا دوغي اللي غادي يدير 8 سكوند صافي. نكونو سالينا هنايا بالنسبه لهادي، درنا لوتيد الموفمون في لا بارتي او ا صافي. من بعد فاش غادي يوصلنا ل ا غادي يمشي كملنا لاش لبي، يعني غادي يمشي للدوزيام بارتي. قالك étudier دو موفمون سور لا بارتي اش ا بي صافي. اش كتبنا هنايا باش نجاوبو على هادي، باش نبداوها هنايا؟ قالك لو موفمون سور سيت بارتي صافي اي ريكتيلين يونيفورم. هنايا اش دارو؟ هما عطاوك هنايا لا ناتور دو موفمون، ماشي انت اللي خرجتها، ماشي بحال ليكزيرسيس اللي ماشي بحال لا بارتي اللي فوق حنا خرجنا لا ناتور دو موفمون. هما هنايا راه عطاونا لا ناتور دو موفمون باش ترد لها البال. قالك لو موفمون دو سور سيت بارتي اي ريكتيلين يونيفورم et l'intensité des forces de frottement notée F'. يعني لي فروتمون اللي ولاو فيها في لابارتي الاولى لي فروتمون كانت هي اف، دابا هنايا لي فروتمون ولات هي اف بريم، يعني تبدلات لي فروتمون صافي. قالك كالكولي لانتونسيتي اف بريم دو لا فورس دو فروتمون. يعني شكون اللي خلاها هنا تولي لنا ريكتيلين؟ هو ديك لا فورس دو فروتمون، حيت تغيرات لا فورس دو فروتمون هي اللي غيرات لنا ديك لا ناتور دو موفمون. هما اش بغاو هنايا؟ كالكولي لانتونسيتي اف بريم دو فورس دو فروتمون. يعني اش غادي ندير هنايا؟ غادي نمشي نجاوب عليها بدوزيام لوا دو نيوتن. علاش؟ حيت ما شوف هنا باش تفهموا على واحد القضيه. لابارتي الثانيه هي دو اش بغاونا نحسبو هنايا؟ دو ا بغاونا نحسبوهاش اف بريم. هنا الا قرينا لي طوني ما غيروا لنا حتى شي حاجه في لي فورس، حاجه واحده اللي تغيرت هي لي فروتون. يعني كيفاش غادي ندير نجاوب هنايا؟ دابخي اش بروميير لوا دو نيو بروميير اشوف بروميير لوا دو نيوتن اللي فيهاش لا سوم ديال لي فورس يساوي لنا الفيكتور نول. اش تعني هادي؟ باش يكون لا سوم ديال لي فورس ايكال الفيكتور نول، يعني اش؟ يعني راه اما راه هذاك لو سوليد راه ايموبيل ما تيتحركش، ولا الا كان تيتحرك راه ريكتيلين يونيفورم. هنا راه قالوا لنا ريكتيلين يونيفورم، يعني اش غادي نكتب هنايا؟ دابخي اش بروميير لوا دو نيوتن. هو باش غادي نخدم
ولا ندير واحد القضيه نحيد هادي بلا ما نقول هذيك الا ما بغيتش نوضح. اون نكتب هنايا اون لا ناتور دو موفمون لا ناتور دو موفمون sur AB est rectiligne uniforme. Uniforme. Alors, la somme ديال les forces هادي راه هي première loi de Newton. تيكون فاش تيكون rectiligne uniforme la somme ديال les forces اش extérieure égale le vecteur اش nul. شنو هما لي فورس اللي كاينين هنايا؟ كاينين البوا دوك لي فورس اللي كانوا في لابارتي الاولى بلوس اش اف بريم اللي هي التبدلات ديال لي فروتمون ار ان وهنايا شادنا بلوس تي قال فيكتور نول باغ لا بروجيكسيون سور او اكس اش غادي نلقاو هي بي اكس بلوس اف بريم اكس بلوس ار ان اكس بلوس تي اكس ايكال زيرو. اللي ما فهمش هذا علاش كتبنا الزيرو علاش كتبنا هنا الفيكتور نول علاش اللي هو البريمير لوا دو نيوتن حتى تكون ريكتيلين يونيفورم تيكون عندنا هذا ايكال زيرو. بالنسبه لي بروجيكسيون غادي يبقاو كيما هما كيما قبيلات يعني بي اكس لقينا فيها هي موان بي سينوس الفا موان اف بريم بلوس بالنسبه ل ار ان اكس لقينا فيها زيرو بلوس تي اكس شحال هي غادي نلقاو بلوس تي الكوس ديال بيتا ايكال زيرو. الا بغينا اف بريم قدامها موان هي اللي تمشي لجهه اخرى يعني دونك اف بريم شحال دي تساوي لنا الا مشات لجهه اخرى دي تعطينا هي تي كوس بيتا صافي بلوس نشوف اف بريم هي اللي مشات يعني هادو بقاو لي سين ديالهم هما بي سينوس الفا. بالنسبه للتي شحال عندنا فيها نفس القيمه اللي كانت عندنا هي 400 الكوس ديال 22 ناقص ان في جي يعني 70 فوا 9.8 سينوس 25 إيكال 400 مضروبة فاش في الكوس 400 مضروبة في الكوسينوس ديال 22 موان 70 فوا 9.8 سينوس 25 نلقاو فيها تقريبا هي 80.95 نيوتن صافي. وحنا لقيناش لا فورس دو فروتمون اللي خصها تكون عندنا باش يولي لنا هاد لا ناتور دو موفمون ريكتيلين يونيفورم. حيت نقول ريكتيلين يونيفورم يعني لاكسيليراسيون تيكون تيساوي لنا تيكون نول تيكون ايكال زيرو. بالنسبه لا كيسيون calculer la distance AB sachant que la durée parcourue AB et delta T تتساوي 35 secondes. هاد لا كيسيون غادي نجاوب عليه هنا عندنا اوناش لا ناتور دو موفمون on a le mouvement qui est rectiligne uniforme ياك شنو هو المعنى ديالها الوغ لا فيتاس كي دايره في ايكال كونستون دونك لا غولاسيون اللي كنا ديجا تنعرفوا على لا فيتاس غادي نطبقوا هنايا دونك في راه تتساوي لنا لا ديستونس اللي هي لا ديستونس اللي غادي يقطع عندنا غادي يمشي لنا من ا حتى ل بي يعني ا بي سور دلتا تي. غير باش تفهموا هادي راه ما تنديرهاش ديما تنديروها فاش تكون لا فيتاس كونستون. ها حنا في لابارتي الاولى ما يمكنليش نديرها وحيت تكون كونستون عاد تنديرها صافي. يلا اش غادي ندير هنايا الوغ اش غادي نلقى هنايا الوغ في تتساوي لنا ا بي دلتا تي الوغ حنا بغينا ا بي ايكال في لا فيتاس باش غادي فوا دلتا تي. شنو هي لا فيتاس اللي غادي نخدمو هي في ا علاش لان الفيتاس ما تتبدلش يعني لا فيتاس في ا هي لا فيتاس في بي يعني هي في ا فوا دلتا تي ايكال في ا فيها 10 فوا
39 نلقاو 350 متر، يعني لا ديستونس ما بين A و B هي 350 متر.